السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ماد بونساي. هذا سي ان بريليفمون. هذا راك تشوفو فيه. هذا سي ان بريليفمون نحيتهم دون ان جاردان وراني داير ديجا عليه فيديو. هذايا كان غير لو طرون دوكا صرا تيجي دركا ما نقدرش نخليه هكذايا. دوكا لازم نديسيدي نديرلو لا برونش برينسيبال، نديرلو نعطيلو اون فورم ونشوفو كيفاش ندير. هما جينيرالمون لي فيو هادوما، هذا سي ان تخوان. لي فيو هادوما جينيرالمون لي برونش يجو فوق 90 درجة. لي ريزينو كيما لي كونيفير اكسيتيرا تسيب لي برونش تاوعهم اون بونزاي تسيبهم تحت 90 درجة ومن بعد يطلعو. هادوما لي فيو تبدا تطلع لا برونش كيما راكم تشوفو. افيك لو طون تتقال تسيبوها هبطت تهبط ومن بعد هاديك لي بو هادوما يفون شيرشي الصولي يحوسو على السمش تعاود تطلع يجي الفوق تجي لا فورم هكذا. دوك انا كاسكو جو في اسيي دو شوازير وحده منا وحده منا من هادوما باش ندير. هادي راهي لا فاس تاع لوبسيرفاتور. بعدها راكم تشوفو كيفاش اسكو نديرو هكذا اسكو نديرو هكذا. دوكا ماهيش باينة اكزاكتومون ماهيش باينة. هي وانا جوبونس نخليه هكذا بالك بلوتار نقدر نعاودو. دوكا واش راني حندير انا؟ بالك نخلي هادي جو كوب هادية نحيها ونحي هادي. هذا ما سي اوسي سامبل كو سا. نحي هادية نزيد نحي هادية مالغري كو هادية لي بلو كروس. هادي راهي خشينة على هادية مي بون. انا دوكا جي بوزوان نعطيلها اون فورم، نعطيلو اون فورم باش تشوفو مليح. انا جي بوزوان دوكا هذا لو طروان باش نعطيلو اون فورم. نزيد نحي هادي. Et je vais faire une petite ligature هادوما نبدا نعطيلها الفورمة تاعها من دوكا. نحكمو الفيل باش نعطولو اون بتيت فورم باش يبان باش يبدا يبان. faut faire attention les bourgeons. faut faire toujours attention باش ما نتوشيولوش les bourgeons. en plus la branche ديالي vraiment fragile بزاف فراجيل. معناتها il faut faire la ligature doucement. إلا تكسرت سي با كراف تانيك. نزيرها مليح ici. قلنا ندورو توجور لو فيل. ندورو توجور لو فيل ماشي لا.
ونخلو له هذا لو بو هنايا. هذه لا بروميير برانش. هنا كاسكو جيساي دو فار، نسيي نعوج، نشد هنايا، نعوج لو فيل. هكذا، دوكا نزيدو نديرو لو كوتي هدايا. هنا ندوروها مليح على لو طون. بعد ديك هذا لو مورسو هذا نحيه هنايا افيك لو طون، جو لونليف، جو سيغ مليح et je tourne بلا ما نقيسلو. Je vais essayer de ne pas toucher les bourgeons parce que راهو في la période de pousse, on est en avril. وهذا لي برونش تاعو مازالهم sont vraiment fragiles. Sont vraiment fragiles. معناتها doucement. نخلو un peu d'espace ما بين ليغاتور، ما بين لا برونش و لا ليغاتور، نخلوه باش نخلو لا برونش تخشان à l'aise. Il n'y aura pas de traces avec le temps. دركا on va essayer de la descendre تحت 90 درجة، من بعد تعاود تطلع. غير بالعقل. بعد نتك ندوروها هنايا. on a fait غير لو بروميير موفمون. هو باش يبان لكم فريمون. هاي جو في تايي لي برونش، جو في تايي لي فاي باردون راهم هنايا باش تشوفوا لو موفمون، باش يبان لكم لو موفمون. تشوفوا في لو موفمون كي تكونوا اون بريسيزيون، كي تكونوا في لي كونيفير، كي تكونوا في لا تويا ولا في في لو سيبري هذاك ولا، سي توجور هما جينيرالمون هاي اللي كيطلع فوق 90 درجة في لي كادوكا ومن بعد يهبط. لي كونيفير سي لانفيرس، تهبط لا فاي من بعد تطلع pour faire un plateau etc. Ça c'est autre chose. Je dégage كلش. J'aurai d'autres bourgeons avec le temps هنايا وهدايا. Je vais laisser comme ça. بالك نقدر نخليه هكذا، نقدر ميم لو فيل وهنايا سي لا ميم شوز. نزير مليح بالك. je vais essayer غير باش je coupe le fil. بالك لا برونش هادي نخليها هكذا. je vais la laisser comme ça. هذا ما كان غير بالعقل برك و faites du bonsaï. même إلا تكسرت لكم c'est pas grave, pas du tout grave. وهذه automatiquement je vais essayer de faire comme ça. وهذه c'est pas le la version finale تاعو ولا l'étape finale تاع الاخر، c'est مازالو. après شتا هدايا je vais rectifier ça، نحيه كي ديماري لي مليح لا برونش هادي تخشان مليح، هذا نحيه باش يولي لو موفمون يروح هكذا. autre chose il y a d'autres bourgeons qui vont démarrer منو هذا ما كان. هذا سي première étape. j'ai درت la ligature des branches هنايا. je peux dégager tout ça، نقدر نحي كاع هادية.
باش يبان لكم ميو، باش يبان باش يبان ميو. هذا انا حاطو بلان سولي برا في البالكون كيما خاوتو كيما لي تخوان الاخرين اون بلان سولي. في تو لو ماتان arrosage substrat كي نشوف. لو تخوان هذايا يحبوا الماء، يحبوا الماء طونك سي لو سبسترا il est drainant. حاجة واحدة أخرى كي تلحق أوت il faut faire attention من le soleil. Exposé au soleil directement toute la journée لازم تقعد تعسو. هذا ما كان. والسلام عليكم. Partagez s'il vous plaît. La prochaine fois, Inch'Allah.